بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. سبحان الله. ما شاء الله. فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء الله يفتح عليك يا رب. وكان الله عليما حكيما.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا أرجو منكم مقام الصلاة يا شيخ. حاضر. جزاكم الله يرفع قدرك يا شيخ. ولا تهنوا في ابتغاء القوم. أدخلنا الله تعالى معك في الجنة. تكونوا تألمون فإن
واستغفر الله واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك اللهم لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت أنت القوي ونحن الضعفاء إليك أنت العزيز ونحن الأذلاء إليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وارحم أمواتنا وعليك من آذانا ولا تخيب فيك رجاءنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزاك الله. بارك الله فيكم. شكرا لكم يا شيخ. شكرا.